Salam alaikum. Dans cette vidéo, nous allons les fonctions réciproques et comment définir l'expression d'une fonction réciproque أو الدالة العكسية. كيفاش غادي نبينوا بلي بعدا واحد الدالة كتقبل أن تكون عندها دالة عكسية وكيفاش غنحددوا هاد الدالة العكسية. نقولوا بلي واحد الفونكسيون admet une fonction réciproque f-1 définie sur واحد l'intervalle سميتو j. Alors خصنا جوج شروط. الشرط الاول خص تكون f بعدا continue sur i و f est strictement monotone sur i. Alors الا كانت f continue و strictement monotone في واحد l'intervalle, donc راه ديك الفونكسيون il admet une fonction réciproque tout simplement. Alors غناخذ واحد ليكزامبل ومنه غادي نشوفوا كيفاش نحدوا التعبير. Alors l'exercice عندنا شنو كيعطينا؟ عطانا l'expression ديال une fonction. اول حاجه on va calculer la limite quand x tend vers moins 1 plus, يعني à droite de moins 1. غناخذوا l'expression 2x moins 2 على x plus 1. alors اول حاجه كنديرو كما قلت لكم كنمشيو ديما للهامش او الوسط كنعوض باش نعرف انايا شمن حاله غادي نخدم. عندي موان 1 الا عوضتها تعطيني موان 2 على موان 1 بلس 1. alors هي موان 4 sur 0. alors عندي عدد على فاش كيكون عندي عدد او لا نومبر على لانفيني كندير ندرس الاشاره باردون على الا كان عندي عدد على واحد الزيرو فخصني ندرس الاشاره باش نعرف هذاك الزيرو بعدا كي داير. هنا عندي موان 1 وعندي موان 1 بلس, اذا غتعطيني هنا 0 بلس وعندي كي داير هاد موان 4 انفيريور ا 0. دونك فاش كيكون عندنا عدد انفيريور ا 0 ولتحت كتعندنا 0 بلس دونك كتعطينا سي موان لانفيني. داكوغ. الا كان عندنا عدد موجب و 0 بلس دونك سي بلس لانفيني وبحال هكا. ديما كنشوفوا الاشاره الفوق واش من 0 عندنا واش بلس ولا موان. من بعد غنمشيو اون فا كالكولي لا ليميت quand x tend vers plus l'infini ديال f de x. alors عندنا هي لا ليميت quand x tend vers plus l'infini ديال 2x moins 2 على x plus 1. فاش كيقولوا كالكولي لا ليميت في لانفيني وعندنا فونكسيون راسيونيل يعني عندي اكسبرسيون على اكسبرسيون, شنو كندير؟ كناخذ اكبر اس على اكبر اس اللي هي لا ليميت بلس لانفيني ديال شمن اكبر اس ديال اكس هنا في الفوق هي واحد, يعني غناخذ 2 اكس ولتحت عندي اكس وحده يعني غناخذ على اكس دونك اكس سور اكس دونك غتعطينا سي 2. داكوغ. Question 2. Montrer que f admet une fonction réciproque f-1. Alors, pour montrer que f admet une fonction réciproque, غادي نشوفوا واش continue et واش monotone. Alors, pour la continuité, شنو كتقول لنا القاعده؟ إلا عندي une fonction اللي هي rationnelle فكتكون continue sur d de f. D'accord. alors شنو هي d de f عندنا هنايا؟ يعني domaine de définition عندنا f de f défini sur moins l'infini 1 pardon moins 1 plus l'infini حيت عندنا الكسر هنايا x plus 1 donc x plus 1 خصها تكون différent de 0 يعني x différent de moins 1 يعني r كامله غير هذاك لو بوين اللي عندنا فيه مشكل. اذا هذه هي دومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون. اذا الا قلنا كانت عندنا اون فونكسيون هي راسيونيل دونك شنو هي الوغ شنو كتكون فين كتكون كونتيني؟ كتكون كونتيني سور دومين دو ديفينيسيون اي اف اون فونكسيون اللي هي راسيونيل. Pardon. Donc, elle est continue sur d de f ديالها اللي هي هذه وعندنا هذه فيها moins 1 plus l'infini donc f est continue sur moins 1 plus l'infini.
الوغ الشرط الاول هاني بينتو اللي هو لا كونتينيتي. الشرط الثاني هي خصنا نشوفو بلي تكون ستريكتومون لا فونكسيون تكون ستريكتومون مونوتون. باش كنعرفوا لا مونوتوني ديال فونكسيون قلنا شنو هي لا مونوتوني هي الرتابه. دونك ستريكتومون مونوتون يعني رتيبه قطعا، يا اما تزايديه قطعا يا اما تناقصيه قطعا. باش نعرف هذا الشيء شنو خصني ندير؟ خصني ندير لا ديريفي ديال فونكسيون. دونك غنحسب اف بريم دو اكس هي اللي كتعطيني الرتابه. دونك شنو عندي تما؟ عندي اون فونكسيون سو فورم u sur v. دونك شنو هي u sur v بريم؟ هي u بريم فوا v moins u fois v بريم على v au carré. دونك غنطبق هاد القاعده. شنو هي u؟ هو المقام. اذا كناخذ المقام كندير لي بريم 2x moins 2 بريم فوا داكشي اللي عندي في المقام اللي هو x. باغون دابا بسطو المقام موان عاوتاني كناخذ 2x moins 2 فوا x plus 1 بريم على الكسر كنديرو او كاري. دونك x plus 1 او كاري. ديما فاش كتكون عندكم هاد او كاري ما تحاولوش انكم تبسطوها، فهذه كتفيدنا في الاشاره حيت اي عدد او كاري فهو موجب. دونك كنخليو ديما الكسر ما كنبدلوش الا كان فيه او كاري. دابا غادي نحسب شنو عندي هنايا. عندي 2x بريم موان عدد بريم فهو 0. دان 2x غتبقى عندي 2 عامل x بلس 1. دونك غادي نشرها نيشان 2x بلس 2. اي هادي غتكون x بلس 1 بريم يعني غادي تبقى عندي واحد في واحد العدد فهو نفسه. دونك غادي نشر هادي هي موان 2x بلس 2 على x بلس 1 au carré. دونك 2x moins 2x مشات. دونك كتبقى عندي 4 sur x بلس 1 au carré. وكي دايره هادي فهي ستريكتومون بوزيتيف. عندي الكسر فيه الاو كاري دونك راه موجب ما فيهش نزاع. اي عدد سور ار او كاري فهو موجب. وعندي هنا اون نومبر اللي هو موجب 4. دونك راه اف بريم ستريكتومون سوبيريور ا 0. دونك اف اي ستريكتومون مونوتون. باردون ستريكتومون مونوتون يعني شنو بغينا نعرفو؟ ستريكتومون كرواسونت sur i ديالنا اللي هو هذا. بينا بلي الفونكسيون ادمي اون فونكسيون ريسيبروك حيت هي باردون كونتينيو او ستريكتومون مونوتون. دونك دابا غادي نجيو نحسبو جي، نحسبو لانترفال جي ديال الفونكسيون ريسيبروك. الوغ شنو هو جي؟ قلنا هو الصوره ديال اي، هو الصوره ديال اي بالداله اف كيعطينا لانترفال جي. الوغ كيفاش غادي نديرو اف دو اي اللي عندنا حنا هي موان 1 بلس لانفيني. الوغ اول حاجه قبل ما كنحسبوا الصوره ديال المجال كنشوفوا واش هذيك الفونكسيون كونتينيو واش الفونكسيون ستريكتومون مونوتون. عندنا فونكسيون كونتينيو ستريكتومون مونوتون فبينا قبل، وكيفاش دايره ستريكتومون كرواسونت. الا كانت كرواسونت فما كنبدلش الترتيب. اذا قلنا فاش كيكون عندنا مجال مفتوح فاحنا كنديروا لا ليميت كون x تون فير موان 1 بلس ديال اف دو اكس، لا ليميت كون x تون فير بلس لانفيني ديال اف دو اكس مجال مفتوح. الوغ شنو هي لا ليميت كون x تون فير موان 1 ا دروات؟ حسبناها قبل فهي موان لانفيني، ولا ليميت بلس لانفيني فهي 2. دونك ها هو جي لقيناه. الوغ كيسيون 3 دوني ليكسبرسيون دو اف موان 1 دو اكس. الوغ دابا غادي نشوفو كيفاش كنحددو التعبير ديال الداله العكسيه. شنو كتقول لنا القاعده؟ كناخدو اف دو اي، القاعده كتقول لنا كناخدو اف دو ايغريك تيغال اكس و ايغريك خصو لاش كينتمي. فاش كتكون اف فمجال التعريف ديالها هو اي، اذا ايغريك كينتمي لموان 1 بلس لانفين. كتكون عندنا الداله العكسيه اف موان 1 ديال اكس اتيغال ايغريك. اي اكس فاش اف موان 1 معرفه في جي، دونك كتنتمي هاد اكس غتكون كتنتمي لموان لانفيني 2. داكوغ. الوغ دابا كيفاش غادي نلقاو التعبير؟ كنمشيو كناخدو اف دو ايغريك تيغال اكس، كناخدو التعبير ديال اف بايغريك وكيتيغال اكس.
الوغ كناخذوا بحال اكس هو واحد حاجه اللي هي معلومه، وعندنا مجهول ايغريك، اذا بحال كنبغيو نخرجوا التعبير ديال هذاك المجهول اللي عندنا هو ايغريك. دونك شنو هي اف دو ايغريك؟ غنعوضها هنا، اش غتولي عندي 2 ايغريك موان 2 على ايغريك بلس 1 ايتيغال ا اكس. دونك دابا غادي نخرج ايغريك التعبير ديالو بدلاله اكس، اذا تولي 2 ايغريك موان 2 تيغال اكس. غنطلع هذه، دونك تولي عامل ايغريك زائد 1، غنخرجها هي اكس في ايغريك بلس اكس. اذا هذاك الشيء اللي فيه ايغريك غنجيبو لهنا ولي زيكس غنخليهم هنا. دونك هنا غتبقى عندي 2 ايغريك وغنجيب ليها موان اكس ايغريك تيغال، هنا غتبقى غير اكس بوحدها وغنجيب ليها هاد 2 دونك بلس 2. داكوغ، غنعمل بايغريك هي 2 موان اكس تيغال اكس بلس 2. دونك ايغريك تيغال اكس بلس 2 على 2 موان اكس. اذا هاني لقيت التعبير ديال الداله العكسيه. يكفي ان نكتب ان اف موان 1 دو اكس ايتيغال اكس بلس 2 على 2 موان اكس. اي فوالا الطريقه اللي هي بسيطه كنلقاو التعبير ديال الداله العكسيه، باش من هنا ان شاء الله ما تبقاش تخلعكم فاش تسمعوا الداله العكسيه، فهي شي حاجه اللي هي بسيطه، يكفي اننا نعرف القاعده نعقل عليها ونطبقها.